السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. فالوصفه ديال اليوم بعيده كل البعد عن الطبخ. اليوم وصفه سحريه للقضاء على السعال المصاحب بالبلغم. فكتجي وصفه رائعه وحسن بزاف من اننا ناكل الادويه كل ساعه، وخصوصا الاطفال ديالنا. وبما انه كتعرفوا ان الثومه مضاد حيوي، فاليوم غادي نقدم لكم الكرموس والثومه. كما كتشوفوا انا درتهم هنايا في الطنجره باش غادي نسد عليهم مع نص كاس ديال الماء، وغادي نخليهم يطيبوا. من بعد ما طابوا ليا الكرموس والثومه مزيان على هذا الشكل هذا يطيب مزيان، غادي نطحنها في الطحانه حتى تولي لي كريمي او معجون كما غتشوفوا معايا في الفيديو. كتولي لي كريمي، فكتجي واحد الوصفه اللي زوينه وما مع كتعرفوا ان الكرموس حلو، ما تجيش يعني باينه في هذيك المروره ديال الثومه. والناس اللي ما تيقدوش على الثومه هكا يمكن لهم يزيدوا العسل الحره بالنسبه للناس العاديين، اما بالنسبه للناس اللي عندهم السكر فما يديروش العسل. فمن بعد ما تغرات ليا شويه الكرموس والثومه غادي نزيد عليها الزعتر. انا درتها في هاد القريعه ديال الدجاج، غادي نزيد عليها الزعتر محكوك، غادي نحكوه على هاد الطريقه هادي. ويمكن لينا نديرهم في قريعات ديال الدجاج ونخليوهم فما تتوقع لها حتى شي حاجه، تتبقى مزيانه. يمكن ليها نعطيها لوليداتنا في الصباح على الريق ديك المعلقه، وفي الليل معلقه عاوتاني في الليل. دابا من بعد ما زدت الزعتر عفوا غادي نزيد زيت البلديه. فكتعرفوا الفوائد ديال زيت البلديه مهمه حتى هي، كذلك الثومه والكرموس والزعتر. يعني الزعتر انتيبيوتيك مضاد حيوي، وكذلك الثومه وزيت البلديه فمنافعها كتير كتير بزاف. فوصفه حسن ناكلها من ناكل ادويه. صافي غادي ندير زيت البلديه وغادي نخلي هاد العناصر كلها ترقد مع بعضياتها. صافي غادي نخلي هاد المكونات اللي درت انهم يرقدوا مزيان وهذا. ومن بعد كل نهار ناخذ ديك المعلقه منين نحس بانني ضربني البرد او شي حاجه، ناخذ ديك المعلقه على الريق. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وكنتمنى انكم